قال لك هذه واحد المرأة دات بنتها للمدرسة ورجعت للدار، وملي خرجت البنت من المدرسة هي تقول لماماها اشافوك صحاباتي في المدرسة وقالوا لي ماما كاتبان صغيرة، ونقزات امها وهي تقطع وقالت لها سكتي اخلي حتى يخرج باباك من الخدمة ونكونوا كنتغداو وقولي هاد الهضرة قدامه. ايوا وملي وصل بابا من الخدمة وبداو كيتغداو وهي تسول امها قالت ليها ايوا وشنو قالوا لك عليا صحاباتك في المدرسة بنيت؟ قالت ليها قالوا لي ماما كاتبان صغيرة وقصيره وسنانها خارجين بحال السحاره. قال لك هذه واحد المراة دارت واحد الدعوة قضائية ضد واحد السبيطار معروف، قالت لهم بان راجلي من بعد ما دار عندكم عملية ما بقاش كيهتم بيا كيف ما كان قبل. ويرد على المدير ديال ذاك السبيطار قال ليها احنا راجلك راه درنا ليه غير عملية جراحية ديال العينين، وحنا ما درنا ليه والو من غير رديناه كيشوف. قال لك هذا واحد التلميذ فين ما كيبدا الاستاذ كيكتب في السبوره كيبدا يصفر. المهم المرة الاولى الثانية والاستاذ هو يتبرزط وطلع لي الدم، هو يدور عند التلاميذ وقال لهم البارح كنت راجع للدار ولقيت واحد الطلابه مسكينه كطلبوا، جبت لها واحد 10 دراهم وعطيتها ليها، وهي تقول لي شكرا يا استاذ، وانا نتصدم وقلت لها وكيفاش تعرفتيني انا استاذ؟ وهي تقول لي راه ولدي كيقرا عندك وراه فيه الصداع وكيصفر بزاف. التلاميذ هما يدوروا كاملين عندك التلميذ، هو يقول لي الاستاذ انوض للسبوره الله ينعل الكلب اللي قالها لك، هكا تسحبني انا جايب الاجازة من الجوطيه. قال لك هذا واحد الاب اتصل بواحد ولده في الخارج وقال لي ها وليدي البارح شفتك في المنام وانا كندبحك. هو يرد عليه ولده قال ليه والوليد انت ماشي ابراهيم عليه السلام وانا ماشي اسماعيل، وفلوس الحولي غدا نصيفطها لك وهنينا من المشاكل. وقبل ما تكملوا الفيديو ما تنساوش كيف من العادة اخوتي ديروا لي ديك j'aime الفيديو وكتبوا لي شي تعليق زوين وباش كدعموني وصاف وفرجه ممتعة. قال لي كاع الشعوب ديال العالم كيعزفوا الالات الموسيقية الا المغاربة كيضربوها، كيضربوا الكمانجه، كيضربوا الغايطه، الطبال والبندير. الشعب عندنا مهوس عا بالضريب، ويمكن يضربها حتى بشي نعسه ولا يضرب الطعام ويضرب السندويش، ويقدر يضربها حتى بشي دويره ولا شي تصافيره، وإلا بغى يسكت كيضرب الطم، اما الا بغى يطنز عليك ولا شي حاجة كيضرب المعاني، وإلا تقلق وبغى يتفك منك كيضرب عليك. المغربي الا بغى يكمل دينو كيضرب الكحل في الابيض، وبهذا الشيء كيضرب على الحياة ديال العزوبيه باش يضرب موعد مع حياة اخرى. قال لك هذا واحد الهبيل كان غادي في طريقه وكيشوف الفوق ويطيح في واحد الحفرة، وناض جمع الوقفة وخرج منها وكمل طريقه، وشوية وهي تبان لي واحد الحفرة اخرى قدامه، وهو يقول تشو غادي نطيح عاوتاني. اصيفط لها message وقال لها السلام حبيبه ça va، وهي تجاوبو قالت ليه على السلامة، وعلاش البارح كان صيفط لك ميساجات وما كتجاوبش؟ اما مسالي لحد وقيله. هو يرد عليها قال لي سمحي لي يا حبيبه، راه الضو تقطع وتسد ليا الويفي، désolé bébé. هي تقول ليها ايوا هي نعستي البارح بكري وما سهرتيش. هو يقول لها لا لا، راه بقيت كنتفرج في واحد الفيلم ديال شاروخان في MBC بوليوود. وهي تقول ليه مزيان. وقالت ليه عندي لك واحد السؤال. هو يقول لها مرحبا الزين ديالي. هي تقول ليه التلفازة عندكم كتخدم بالبوطة ولا بالفاخر؟ قال لي كذا واحد الراجل مشى عند الجزار وقال ليه اعطيني 2 كيلو بقري وكيلو ديال الشحماو و3 كيلو ديال الكفتاو و2 كيلو ديال الصوصيز وكيلو ديال التقليه. هو يجمعهم ليه الجزار في ميكا. هو يقول ليه داك الراجل واش عندك شي كرعين ملاح؟ قال ليه الجزار كاينين وموجودين. هو يقول ليه ايوا تبعني بهم. قال لك هادي واحد الشيبانية تكون عندها ديك 85 عام، وفين ما كتلاقى مع واحد بنت جارهم في شي عرس كتغمزها وتبراكي راسها جيت العروسة، زعما شوفي راه كاع البنات تزوجوا وبقيتي غير بوحدك اللي بايرة. واحد النهار هذيك البنت هي تلاقى مع ديك الشيبانية بالصدفة في واحد العزو، وهي تغمزها وبراكات راسها جيت الميت. ايوا وقال لك من تما غير كتشوفها كتبدل المسرب. قال لك هذه وحده سولات صاحبتها، قالت لها كيفاش حتى ضعافيتي؟ هي تقول لها واش غنقول لك اخويتي، راجلي منقد عليا عيشتي عصابي ومريض مع راسو عامر مشاكل وكيسد ليا الشهية. وهي ترد عليها صاحبتها، قالت لها وشنو اللي مصبرك عليه؟ قالت لها حيت باقية خاصني نطيح 6 كيلو. قال لك هذا واحد خينا شدوه البوليس وقالوا ليه اجبد la carte. هو يقول لهم واش ديال انوي ولا ديال اتصالات؟ وقالوا ليه واش كتفل علينا؟ وما يديوه وعطاو واحد القتلة ديال العصا واعرة حتى ولا كيحبوا على ركابيه. وقالوا ليه كيف جاتك التعبئه؟ هو يقول لهم مزيانه والحمد لله اللي ما فيهاش ال double ولا نجمه 6. قال لك هذه وحده سولات راجلها، قالت لي حبيبي واش عمرك حلمتي بيا؟ قال لي لا. وهي تقول ليه وعلاش؟ هو يقول لها ود الهم حيت كنقرا المعاوذتين قبل ما نرقد، المسخوط خربش لا المشاعر الله غبر لي الشقف. قال لك هذا واحد قال لصاحبه البارح حلمت باللي دخلت الجنة. هو يقول لي صاحبه وانا شفتيني تماكو؟ قال لي وغير شفتك عرفت راسي باللي غير كنت كنحلم. قال لك هذه واحد المرأة كتعيط لولد بنتها غير بالديبلوم. واحد النهار هو يسولها واحد خاينة، قال ليها علاش زعما كتعيط لي بهاد السمية هادي؟ هي تقول ليها حيت صيفت بنتي تقرا في الجامعة وجابته معاها. قال لك هذا واحد الفار افاق مقطوع في رمضان، هو يدير فيها صعصع وبدا كيعربط على الحيوانات في الغابة، ومن اللي عيا هو يطلع فوق واحد الشجرة ونعس، ومن اللي فاق من النعاس هو يبان لي واحد المش كيدور تحت الشجرة، هو يقول له ولاد الحرام. هذيك لا روبيه. والى هنا قد سلينا حلقات اليوم. وإلا عجبكم الفيديو ضحكتوا شوية ديروا لي ديك j'aime الفيديو وكتبوا لي شي تعليق زوين. اديروا معكم حتى ديك abonner القناة ديالي في اليوتيوب وشي متابعه للصفحه ديالي في الفيسبوك، وباش يبقى يوصلكم كل جديد وصافي. ودوزو خير. Au revoir.